بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ليكيب السلام عليكم، جمعة مباركة، إن شاء الله تكونوا بخير. اليوم يفتح يا رزاق، وضنا الطوموبيل على الصباح نسمعو في واحد الكربيع خطير جدا. عيد كي فيري في منا، فيري في هنا، فيري في هنا، منا ما لقيتش البروبليم زعما اللي يدير هذاك الحس. نسمعو الحس مع بعضنا. اسمعوا الحس، راني نحيت لها لي كروا زعما. شوف هذاك الحس اللي قاعد يدور. دروك نقول لكم واش هو البروبليم. يا خوتي قعدت فيريفي تلتحت، قلت بالك الزيت ناقصه، بالك بروبليم بزاف، بالك الفلتر تبوشه تاع الزيت، بالك الله لا يقدر كيش حس الداخل في البروكان، بالك كشما فيه كشما منا. نتبع بشوي قلت بالك الكاج هذاك ساعات ترخف يدير الحس، بصح مش الحس هذاك يا خاوتي. والمفاجأة واش هو، واش نلقاه؟ طلعت شوف، طلت شوف خويا العزيز، طل شوف خويا العزيز، شوف الطوندير تاع لاشين كيف يلعب. تخيل هذا يترخف في الديكالي غير هنا برك. شوف لاشين قريب الطير. شوف لاشين تخيل هذه غير الديكالي برك ما عادش تنوض، ولا الديكالي يصراو مشاكل كبيرة. شوف خويا العزيز، شوف الطوندير كيف يلعب. تخيل هذا تمشي بيه يطير على بالك بلي صاي. فيريفيو يا جماعة، فيريفيو. صرا عندك سمعت حس غريب، سمعت حاجة غريبة، ما تمشيش حتى تتأكد تعرف واش هو البروبليم تاعك والمشكل وين. اديها الميكانيسي. اذا تعرف تخربش وحدك اللهم بارك، ما تعرفش تخربش وحدك اديها الميكانيسي يفيريفيها. كي تتأكد خلاه بلي ما كاين والو، حاجة ما كان حتى حاجة بوريان ديتو، عاود ديري فيها كيما دركا راحكم فيريفيو. هذا نسيريوه، اذا تسيراو مليح الطوندير ما ترخف اللهم بارك. اذا الطوندير ماهوش مليح لازم نجيبولها طوندير جديد، لازمها طوندير جديد. ان شاء الله خاوتي تكونوا ديتو من عندنا فكرة جديدة. كاش دعمونا برك في لاشين تاعنا في اليوتيوب. ادخل اليوتيوب تلقاه غير ثم، ديرنا غير ابوني برك، ماذا بينا نلحقو ان شاء الله 1000 ابوني، بالك يقبلونا لاشين. واللي عنده كاش استفسار ولا خليهولنا في التعليقات، ودمتم في رعاية الله وحفظه.